الانسان اللي يحب نفسه وما يحب اوطانه هذا احقر البشر. فهذا بلدنا والناصريه الله وكيلك كانما الرميثه وكانما السماوه، يد واحدة، احنا ما عندنا تفرقه، هذا بلدنا. بس دول اللي جونا من الخارج دول مو عراقيين، دول لصوص اللي يبيعون البلد للخارج. بس والله ما طول هاي الابطال موجودة وما طول هاي الشباب موجودة ما تبقي لهم باقية. هذا البلد يد وحده، ما عندنا تفرقه، احنا كنا اخوه، كنا عراقيين، بس دول دخلاء على العراقيين. نهايتهم ان شاء الله، ونهايتهم وشعارنا والله هذا ما نمتلك، بس هذا خلي شو يسوون، يقتلوننا يفجرونا، والله ثورة الحسين باقية، قليلين كلش احنا القليلين هم النصر. الله وكيله، خلي شو يسوون، يهددون، يودون رسائل، يقولون لا تطلعون، والله هيهات من الذلة، ما نقبل غير الحق، لان الحسين علمنا. احنا بس نقول والله، بس نقول رسالة واحدة، نقول احنا نعتب على رجال الدين ونعتب على شيوخ العشائر، الى متى تبقون؟ الى متى؟ ذول ابنائكم قاعدين يذبحون واحد واحد وانتم ساكتين مع الاسف. ليش لكم؟ مو التاريخ يسجل، والله ما يرحمكم، والله ما يرحمكم. تاريخ لنا ابطال عمي، اطلعوا نصروا هذا البلد، والله نصروا، الله ينصركم من فوق عمي، والله بلد قاعد ينزف من جميع جراحاته عمي، نهضوا رحموا هذا البلد عمي، والله نريد نعيش بامن وامان.